Salam alaikum. Dans cette vidéo, on va parler, Inch'Allah, des procédures sur les procédures stockées. Les procédures stockées dans le langage SQL, ce sont des instructions précompilées et enregistrées dans votre base de données. C'est-à-dire, كيف كتعرفوا حنايا عندنا في une base de données ديما كنحتاجوا les instructions ديال sélection, l'ajout, suppression et la mise à jour. À la place d'écrire à chaque fois la requête, كنصاوبوا هذيك la requête وكنحطوها في une procédure stockée qui sera stockée dans la base de données. ناخذوا la table اللي خدمنا عليها في la vidéo ديال les fonctions d'agrégation. كنا خدمنا على la table هاد la base de données smart فيها هاد les 4 tables couleur, smartphone, marque, stockage. ناخذوا كمثال. Supposons غادي نجي هنا نختار la base de données اللي هي smart بغيت نافيشي les couleurs par exemple. اشنو هي la requête? La requête هي select étoile from couleur par exemple. نديرهم trier par nom order by non couleur. Et donc, il y a la requête pour afficher les couleurs triées en ordre croissant de A à Z par défaut. Exécuter. Et donc, d'abord, c'est une requête. Mais une fois on a dit le SQL, ça fait de la requête radate. Il y a quand le mémoire. Il y a de façon temporaire, mais permanente. Ce qui fait, à chaque fois on a affiché la liste ديال les couleurs اللي عندي في la base de données راه obligé نعاود نكتب هاد la requête تنطيح في شويه ديال la répétition. C'est pour cela on utilise هاد les procédures stockées. هاد les procédures stockées يمكن لي نحط فيهم n'importe quelle instruction ونحطهم في وسط la base de données. Une fois بغيتهم كنعيط على la procédure stockée. نشوفوا شنو هو la syntaxe تاع une procédure stockée في langage SQL. La syntaxe راه simple كنقول create بروس او لا بروسيدور اللي درتي صحيح. هنايا كنحط لو نون ديال لا بروسيدور ديالي اونتر بارونتيز كنحط لي بارامتر. يقدر يكون عندي بليزيور بارامتر كنحط كل بارامتر وقدامو لو تيب ديالو. الا كان عندي بليزيور بارامتر كنسيباريهم دي فيرغول. كنجي كنقول هنايا از وهنا كنحط لي انستركسيون ديالي انستركسيون SQL. واضح؟ اذا هذه هي لا سانتاكس دون بروسيدور. نحطوها هنا قدامنا باش نخدموا عليها. هاد لي بروسيدور هاد لي بارامتر غادي نجيو ليهم نشرحوهم من بعد. ناخذ كمثال هاد لا روكيت اللي هي pour sélectionner la liste des couleurs triées par nom des couleurs de A à Z. هنايا باش نصاوب une procédure ستوكي اللي كدير ليا نفس الخدمه يكفي نجي هنا وندير create pros ou la procédure نسميها par exemple liste couleur ونجي هنا ونقول as. واضح؟ اذا هذه هي لا procédure. درتو البال في هاد لا بروسيدور ما درتش فيها دي بارامتر. علاش؟ حيت ما فيها لا كونديسيون ما فيها حتى شي حاجه. هي والو كتافيشي ليا لا ليست تاع لي بروسيدور تاع لي كولور اللي عندي كاملين. اذا ما عنديش شي كونديسيون. واضح؟ اذا pour exécuter هاد لا procédure ou plutôt pour l'enregistrer كنسيليكسيوني لا بروسيدور ديالي ونكليكي على exécuter. ميرسي نكون انا متاكد انني مسيليكسيوني لا باز دو دوني هنايا في هاد لا ليست بوكس. اذا غادي نسيليكسيوني لا بروسيدور ونكليكي على exécuter. عطاني كوموند ريوسي. هاد لي بروسيدور ستوكي كيف قلنا هما راه من لو نون ديالهم ستوكي سيتادير qu'ils seront stockés في هذيك لا باز دو دوني اللي انت خدام عليها. فين كيتستوكاو هذوك لي بروسيدور؟ من كتجي هنايا كتحل الباز دو دوني ديالك كوم سوسي. غادي تجي لهاد لو دوسيي اللي هو بروغرامابيليتي غتفتح هاد بروسيدور ستوكي
بحال دابا انا فتحتو ما لقيتش، يكفي ندير غير اكtualiser وغادي يطلعهم لي. اذا ها هي لا بروسيدور اللي دزاتني، هي هادي ليست كولور. واضح؟ ها هي ليست كولور، هادي هي لا بروسيدور. اذا دابا هذا باش كومونطيو لو كود ديالنا. اذا هذا هو لا سانتاكس دون بروسيدور ستوكي. هنا نقولو سانتاكس. بقى كيفاش ندير لابيل ديال لا بروسيدور. لابيل تاع لا بروسيدور تيكون كوم سوسي. باش دير لابيل يكفي تقول exec لو نون ديال البروسيدور اولا execute اللي درتي صحيح. ولا كانوا عندك دي بارامتر كتحطهم هنايا. غنرجعوا لي بارامتر كيف قلنا نشرحوهم اكثر. اذا هاد لا بروسيدور انا صاوبتها. دابا اشاك فوا انا بغيت لا ليست دي كولور سي با لا بين نعاود نكتب هاد لا روكيت كاملها. اش كندير؟ كندير لابيل تاع لا بروسيدور اللي هو exec ولا execute لو نون ديالها اللي هو list couleur. واضح؟ اذا اشاك فوا انايا درت هاد لابيل تيجيب لي داكشي اللي كاين في هذيك لا بروسيدور. هنا تيبان ليا واضح. كيف كتلاحظوا هاد لا بروسيدور nous affiche les couleurs triées par nom de A à Z. supposons انا بغيت نغير شي حاجه في لا بروسيدور ديالي. دابا انايا فاتح لا بروسيدور انايا. اذا باش نموديفي فيها supposons بغيت نتريهم في لو سونس انفيرس c'est-à-dire de Z à A. اذا يكفي نجي هنا ونقول في لو سونس descendant. مي غادي نجيو نسيليكسيوني لا بروسيدور وندير اكزيكوتي تيقول لي il existe déjà un objet nommé list couleur dans la base de données. c'est-à-dire هو راه دابا انت هنا درتي ليه كريي. اذا هو بيمشي وبيكري لي اون بروسيدور sous le nom list couleur. هنا غادي يوقع ليرور. اذا ملي كتكون عندك اون بروسيدور اللي ديجا كريي وباغي انت غير تموديفي في لو كور ديالها اولا في لي بارامتر او نامبورط كيل انستركسيون، ما باقيش كنكتب هاد لو مو كرييت، مي كنكتب alter سي بور موديفي وكنموديفي لا روكيت تاعي. مي كيف قلت نتيستي، مي كيف قلنا هنايا هاد الميثود الا كنتي نتايا فاتح الكود سورس تاع ديال لا بروسيدور. مي سوبوزون نتايا سديتي هاد الفونيتر هاد لاسيستون ديال الروكيت ورجعت مره اخرى وبغيت نموديفي في لا روكيت تاعي، يكفي نجي من هنايا كنمشي ليها من هنايا. كيف قلت لكم الا كانت هنايا ما واضحاش يكفي ندير كليك دروا على بروسيدور ستوكي ونكليكي على اكtualiser. كنمشي ليها كندير كليك دروا موديفي. اذا هنايا هو طلع ليا لو كور. هادشي حنا ما تيهمناش، اللي تيهمنا حنا هو هاد الالتر. اذا باش نموديفي يكفي مثلا هاد المره نديرو trier par ID couleur en ordre descendant par exemple. ملي كنكون حلها بوحدها اما نسيليكسيوني اولا سي با لا بين حيت هو هاد الكود كامل هو ديال لا بروسيدور. اذا غادي نمشي ديريكت ونكليكي على اكزيكوتي وهي راه تغيرات. اذا دابا اش بتعطيني لا ليست دي كولور trier par ID en ordre descendant. اذا منين ندير لها اكزيكوتي خاصو يطلع ليا بلون اد بلو اد نوار اد روج. بلون اد بلو plutôt blanc, bleu, rouge, noir. Ouais, c'est en ordre descendant par rapport aux idées. C'est clair. Alors ناخذ شي مثال اخر. Par exemple, بدنا نديرو l'ajout d'une couleur. إذا la table couleur est composée de deux colonnes qui sont ID couleur et non couleur. هاد l'identifiant هو clé étrangère. إذا la requête pour insérer une couleur نحيدو هادشي هي هادي insert into couleur. هذاك لاتريبيو الاول حيت هو كلي بريمير حيت هو ماشي بكلي بريمير حيت هو كونتور. اذا هو تي جينيري اوتوماتيكمون باغ الاس جي بي دي. اذا انا غادي نمشي ما باقيش غادي نعطيه الاي دي كولور ما غادي نعطيه غير نون كولور. اذا نهز لو نون ديال لا كولور وكيف كنا شفنا حنا فاش تكون انت خدام راه ديما خصك تعود تفتح هاد لي طابل. انا بنخدم بكولور يكفي ندير هكذا باش ما نخطاش في لي نون دي كولون.
values. إذا لا سانتاكس ديال الانسيرسيون راه ديجا شفناها، هي هادي كتقول insert into سميت لا طابل اونتر بارونتيز كتحط لي نون دي كولون. ما حطيتش هنا هاد الايدي علاش؟ ماشي حيت هو كلي بريمير ولا كلي اترونجير، نو، مي حيت هو كونتور. واضح؟ كون ما كانش عندي كونتور خاصني نعطيه، مي انا درتو كونتور باش يكون جينيري اوتوماتيكمون. اذا هنايا values هنا كنحط لي فالور. اذا هنا شحال عندي من اتريبيو ذكر؟ واحد. اذا هنايا بغيت نعطيه فالور وحده، مي تيبقى الفرق في لو تيب. اذا الا كان هاد لا كولون دات اولا تكست اللي هو فارتشار، خصني نديرو ديما اونتر كوت، كوت سامبل ماشي كوت دوبل. كوت دوبل تنديروها في البروغراماسيون، مي هنا كنخدمو بلي كوت سامبل. اذا هاد لي كوت سامبل كنخدمهم اون فوا يكون لاتريبيو دو تيب تكست اولا دو تيب دات. اور هاد لي دو تيب سيتاجير الا كان عندنا لو تيب فلوت اولا ديسيمال اولا انت اولا نامبورت كايل تيب نيميريك، راه ما كنخدمش بهاد لي كوت. واضح؟ اذا عقلوا هاد لي كوت كنخدموهم مع لي دات ومع لي شين د كاركتير. باغ اكزومبل انا بغيت نجي هنايا بغيت نزيد اون كولور، مثلا نقول لا كولور مارون. اذا هذه هي لا كولور مارون. واضح؟ اذا هذه هي لا روكيت. نجرب insert. واضح؟ وي. انا نديرو هادي في اون بروسيدور نفس البرانسيب. كنجي كنقول كريات بروس ولا بروسيدور ونسميها باغ اكزومبل كولور اجو ولا اجو كولور، كيف بغيتي ديك الساعه ما تيهمش. ونجي هنا ونقول از ونجي هنايا. اذا هذه هي لا روكيت، هي لا بروسيدور بليتو ندير لها كريي. اذا لا بروسيدور اي كريي. دابا اشاك فوا بغيت نعيط انا لهاديك لا بروسيدور ديال كولور اجو، اش كندير؟ كندير اكزيك. نجرب بعدا قبل انا نافيشي لا ليست دي كولور سيليكت. نو ما نافيشيهاش، نعيط لا روكيت حيت عقلتو راه صاوبنا اون روكيت بوغ افيشي لي لا ليست دي كولور. واضح؟ اذا نعيط على هنايا اكزيك ليست كولور، وهنا غادي نقول اكزيك ولا اكزيكيوت ونعيط على اللي هو كولور اجو. واضح؟ علاش بغيت نعيط لهادي؟ باش نعرف شحال عندي من كولور. اذا هنايا عقلت حيت قبيله درت ليكزيكسيون تاع لا روكيت، دابا دزاتني لا كولور هذا مارون. اذا ارا نجرب دابا ندير اكزيك كولور اجو. لا عقلتو كولور اجو هو سميت هاد لا بروسيدور اللي فيها انسيرت انتو، سيتادير اون فوا ندير انا نعيط لهاد لا بروسيدور بهاد لابيل، غادي يمشي الاس جي بي دي ويكزيكوتي لها كاع لي انستركسيون اللي كاينين من بعد از. هنا كاينه اون انستركسيون اللي هي داجو. نعيط كليك المره الاولى، الثانيه، الثالثه. اذا سكيفي هو دابا راه بيزيدني لا كولور مارون 3 فوا، وديجا انا عندي اون كولور مارون. نتيستي. واضح؟ وي. اذا حتى لهنا خدام. مي هنا غادي يطرح واحد المشكل. اذا هنا اشنا هو لونديكاب اللي غادي نطيح فيه؟ هو هاد لا روكيت ماشي هي اون روكيت ديناميك، هي ديما كدير لاجو تاع لا كولور مارون. مي انا ما غاديش نبغي ليوتيليزاتور ديما يزيدني مارون، انا غادي نبغي ليوتيليزاتور يعطيه هو لا كولور اللي بغا ويشد الاس جي بي دي هذيك لا كولور ويمشي ويدير لها لاجو فوسط لا طابل كي هي لا طابل كولور. سيتادير هاد لا فالور هي سي اون فالور ماشي سي اون فالور فاريونت ماشي كونستانت، هي زعما سي اون فالور لي كيفاش متغيره ماشي هي قيمه ثابته. شكون اللي تيغيرها ليوتيليزاتور على حساب لو شوا ديالو. اذا انايا كل مره ليوتيليزاتور بيعطي لا كولور اللي باغي، وانا منين ندير هاد ليكزيكسيون تاع هاد لا روكيت ما يمشيش هو يزيدني مارون، مي هو دار هنايا غوز يزيدني لا كولور غوز، دار بلو يزيدني بلو اي انسي دو سويت. واضح؟ اذا هذا متغير ياك. هذاك متغير هو اللي تيدينا لهذاك البرانسيپ ديال لي بارامتر. اذا هذا متغير، اذا ما خصوش يتحط هنايا كوم كونستانت، ما خصو يتحط هنا. شحال من متغير عندي في هاد لا روكيت؟ عندي واحد اللي هو لا كولور.
إذا كيف قلنا المتغير في هاد لا روكيت هو لو نون ديال لا كولور. سكيفي مشيت أنا وزدت واحد البارامتر سميتو أروباس نو. لي بارامتر ديما تيكونو بريسيدي بهاد الأروباس. ودرت فارشار وهنا لا طاي لا هي 50. علاش درت فارشار 50؟ علاش؟ حيت نون كولور عندي فارشار 50. هنا ما خصكش دير فارشار وتسكت، حيت الا درتي فارشار غادي ياخذ لك هنا لا لتر الاولى. اذا ديما كنحترم لو تيب فارشار اي لا طاي 50. واضح؟ وكنشد هاد البارامتر وكنحطو هنايا. ما باقيش كندير هنا لي كود صافي كنكتب عادي. وكيف دابا الا جينا وبغينا نديرو ليكزيكسيون غادي يعطيني ليرور. علاش؟ حيت هاد لا بروسيدور راه ديجا ستوكي عندي في الباز دو دوني. اذا خصني نجي هنا وندير التر. غيسي مي هاد المره منين نجيو نبي ندير اكزيك كولور غادي يعطيني ليرور. علاش؟ حيت هاد لا بروسيدور ستوكي فيها بارامتر. مي هنا فاش درت لابيل انا ما عطيتوش شي بارامتر. اذا خصني نجي هنا ندير اسباس وكنعطيه البارامتر. اشنو هي لو تيب تاع البارامتر؟ فارشار. اذا كيف قلنا فارشار ودات ديما اونتر دي كوت سامبل. اذا انا بغيت نزيد لا كولور غري باغ اكزومبل، لا كولور غريز، نكفي نجي هنا ندير هكذا اكزيك. هيا تزادني اون لين. نجرب. وي بغيت نزيد لا كولور violet par exemple. واضح؟ اذا حتى لهنايا صاوبت لا روكيت ديال لاجو. بغيت نصاوب اون روكيت دو سوبريسيون. اذا سوبريسيون لا جيت غادي نجيو نقول كريات بروس ونسميها كولور سوب. اذا l'instruction تاع سوبريسيون عرفتوها هي delete from couleur. اذا الا جيتو قلت delete from couleur راه بيسوبريمي ليا كاع لي زونغيسترومون تاع لا طابل كولور. مي انا باغي نسوبريمي اون لين وحده. هذيك لا لين كتكون انديكي باغ ديما باغ الكلي بريمير. باغ اكزومبل مثلا بغيت نسوبريمي الكولور فيولي. اش كنقول؟ غادي نقول where id couleur égale à 10. إذا هذه هي لا بروسيدور. إذا نعيط عليها حتى هي هنا. مي غادي نجربها اكزيك. عرفتو البلا وقعت لا سوبريسيون. مي غادي يمشي. مخصنيش نلقى ديك لا كولور فيولي. مي نفس لونديكاب غادي نطيح فيه هو هاد لا روكيت. هاد لا بروسيدور ديما بتسوبريمي ليا غير ديك لا كولور اللي الايدي تاعها هو 10. اذا اون فوا كتوقع مره واحده ما بقاش كتوقع. اذا هذا متغير كيف شفنا قبيله. ما كنحطوش هنا. فين كنحطو؟ كنزيدو كوم بارامتر. كنجي هنا ونقول اروباس id باغ اكزومبل ونعطيه التيب تاعو كيف هو في الباز دو دوني اللي هو لو تيب انت. اذا غادي نجي وهنايا نقول ايكال داك بارامتر اللي هو id. وهنايا حيت هي ديجا عندي مبقيتش كنقول التر مي كريات مي كنردها التر. واضح؟ نسينا هنايا عندي البارامتر. اذا انايا مثلا باغي نافيشي باغي نسوبريمي لي كولور. هاد مارون عندي 5 غنسوبريمي هاد لي كولور 6 7 8. اذا غادي نقول 6 7 نو ماشي هنا مي هنا 7 سي سوبريمي 8 اي 6 باش ما تكونش عندي مارون معاودة بزاف المرات. نفيريفيي. وي اذا سوبريميهم. اذا دابا شفنا سيليكسيون شفنا لاجو شفنا سوبريسيون. اش بقات لنا الموديفيكاسيون. لا موديفيكاسيون اش غنقول ابديت
couleur ديما suppression والموديفيكاسيون خصك تكون فيهم هاد لا كلوز وير باش ديك لا سوبريسيون ولا الموديفيكاسيون كتوقع على لين وحده ماشي على لا طابل كامله واضح. وديما في الوير كنحط الكلي بريمير عقلو ديما في الوير تاع لي كونديسيون تاع ديليت اولا ابديت كنحط الاي دي. اذا انا نقول ابديت كولور سيت حيت هنا عندي اتريبيو واحد اللي هو نون كولور غادي نجي هنا غادي نقول ايغال وتا هو هاديك لا نون راه متغير سكيفي خاصني نزيدها كوم بارامتر نون ونجي هنا ونحط نون مي هاد المره خصو يكون فارشار علاش حيت هو لو نون ديال لا كولور مي الكلاسمون راه ما تيهمش. اذا غادي نردها هنايا كريات بروس وانا غادي نسميها كولور موديف تيستي وي. اذا اش بيان نجربوا هذيك لا روكيت ديال الموديفيكاسيون. اذا انا بحال مثلا هاد لا باغ اكزومبل هاد لا كولور غري بغيت نعطيها اون اوتر فالور اذا كنجي كنعيط لا بروسيدور لو نون ديالها اللي هو كولور موديف. اذا هنايا في لابيل خصني نعطيه لي بارامتر سولون هاد الكلاسمون. هنا شنو هو البارامتر الاول هو الاي دي. انا اش باغي نموديفي هاد لا لين هادي. اذا هنا بغيت نرد خصني نعطيه 9 اللي هو الكلي بريمير. وهنايا البارامتر الثاني كيف هنا لي بارامتر سيباري بدي فيرغول حتى هنا سيباري بدي فيرغول. وهنايا حيت انت كنحطو عادي مي هنايا تكست غادي نحطو اونتر دي كوت سامبل. مثلا انا باغي نموديفيه بلا كولور جون باغ اكزومبل. نجي هنا نكتب لا كولور اللي هي جون تيستي فيريفي لا طابل وي. اذا كيف شفنا هاد لي بروسيدور ستوكي تينفعونا. هاد لي بروسيدور ستوكي كيف قلنا راه ديما هما ستوكي في هاد لو دوسيي بروغرامابيليتي. اما بانولكش هنا كيفاش دير كليك دغوا على بروغرامابيليتي اكtualiser. اذا لي 4 بروسيدور سون لا. كيف قلنا ديما السانتاكس كتقول كرييت بروس سميت البروسيدور لي بارامتر لا كانوا دي بارامتر وتحط لي انستركسيون. في لابيل ديما كتقول اكزيك سميت البروسيدور. لا كانوا عندك دي بارامتر خاصك تحطهم بنفس الكلاسمون وتختار لو تيب. لا كان نيميريك راه كتحطو عادي كانت شي حاجه تكست او لا دات كديرها اونتر دي كوت سامبل. مي بور لا بروسيدور ديال لا ليست دي كولور ما فيهاش بارامتر كنقول اكزيك لو نون ديال لا بروسيدور. حتى هنا تيبان لي راه وصلنا لو برينسيپ. باش تفهم اكثر سي بريفيرابل تجرب هاد لي بروسيدور على هاد لا طابل باغ اكزومبل مارك. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نكسبلواتيو هاد لي بروسيدور ستوكي في هذاك البروغرام اللي قلنا غادي نخدموا عليه تاع لا طابل تاع لا باز دوني جيستيون دو فواياج. بون شانس.